صباح الخير عليكم. اليوم راني جيت باش نحكي لكم وندير لكم اون اوتر فيديو ان شاء الله على المواد الحافظه كما درت لا بروميير فوا. المره هذه انا رحت للماغازان، حبيت نشري لمجه للولاد نتاعي. كي خرجت لقيت عجبتني واحد لا بريوش مخدومه بالسيترون. قلت وانا قبل ما نشري ديما ندور نشوف لي زانغريديون تاعي، المكونات تاع الكاطو ولا تاع لا بريوش، ولا لقيت من بين المكونات اللي كاينين في لا بريوش هو هاد المواد الحافظه. هي مجموعه من المواد الحافظه، عندنا E200 E220 E401 و E415 160A و 471 E330. حنبدا لكم بهذا بلاسيد سوربيك كيما راكو قاعدين تشوفوا معايا. سي ان كونسيرفاتور، يعني راهو ماده حافظه تكون طبيعيه ولا كيميائيه، وكي نخلطوها مع مواد واحده اخرى راح يعطينا تفاعل. et surtout avec les nitrates, ils disent là. Des recherches ont démontré que cet additif perturbe. وهاد داروا ابحاث ووجدوا بلي هاد الماده الحافظه راهي تحدث كما نقولوا تغيرات في الانزيمات في الجسم تاع الانسان، وتقدر البروفوك كيما نقولوها، تقدر تخرج لكم مشاكل بزاف دوطخ مالادي في لا سونتي نتاعكم. وكاتبين لهنا ايفيتي، يعني تفادوا هاد الماده الحافظه. نزيد لكم الماده الحافظه الثانيه اللي راهي E220 انيدريد سولفورeux ou dioxyde de soufre. C'est un conservateur chimique. قال لك هذا راهو يعني ماده حافظه كيميائيه، يقدر يدير لكم حساسيه، يقدر يضر لكم ليستوما نتاعكم، يدير لكم اون ايريتاسيون دي برانش، هذا في لي بومون تاعكم. اون ايريتاسيون يعني التهاب في القصبات الهوائيه. contraire la fixation de la vitamine B1. يقدر يدير لكم دي نوزي، لازم عندكم الكالسيوم نتاعكم. قال لك ليليميناسيون دو كالسيوم، يعني الكالسيوم نتاعكم يروح من الجسم نتاعكم. انا حنقفل جو لهنا اللي عندنا لي ترافو مونافي، نروح نقفل برك ونولي لكم. اسمحوا لي على الازعاج باسكو لها مداو يديروا عندنا لي ترافو، يجيو يخدموا لهنا دو طون زون طون. واش كنت نحكي لكم؟ كنت نحكي لكم على الاو 220 ليسونسيال. قال لك وفي الاخر كيما نقولوها حنايا لا سوريز سور لا تارت، endommagement de l'ADN carrément, et c'est marqué à éviter. Donc حنحكي لكم على un autre produit, un autre additif pardon, اللي هو le E160A. وهاد المكونات، هاد المواد الحافظه كامل راهي موجوده في la même brioche. Ça fait c'est énorme je trouve. Bon, c'est un caroténoïde mélangé. قال لك بيتا كاروتين colorant soit d'origine naturelle extrait de végétaux. يقدر يكون من النباتات، كم يقدر يكون من المواد الكيميائيه. وكي يكون من المواد الكيميائيه c'est chimique ou de génétique, souvent considéré comme offensif, ici classé orange selon les origines. فوالا في هذا الكتاب راهم صنفوه في كما راكم قاعدين تشوفوا فيه اورانج.
صافي ما بين الخطر وما بين باسكو يقدر يكون طبيعي من مصدر نباتي كم يقدر يكون من مصدر كيميائي دونك و pour savoir ça on peut pas savoir je vous dis la vérité يعني لازم نديرو دي ريشيرش sur جوجل يفو العبد يدير دي ريشيرش بزاف pour savoir plus دركا راح نحكي لكم على ال E330 اللي راهو من بين هاد جميع المواد الحافظة عندنا 4 5 6 عندنا 7 مواد حافظة كاين غير هذا لو E330 اللي هو لاسيد سيتريك سنقدم لكم باش تشوفوا antioxydant et acide d'origine végétale parfois fabriqué synthétiquement ou par génie génétique. Donc, des fois, ça fait, il faut savoir vraiment si c'est génétique ou la synthétique ou la d'origine végétale. On peut pas savoir. Si يكتبونا entre parenthèses كي تلقاو هذا ويكتبوا entre parenthèses d'origine végétale صافي راهو مصدر نباتي سي ما يكتبوا والو راهو سوا مصدر نباتي سوا synthétique ولا génétique وربي يسرنا قال لك pourrait parfois contenir du GMS 54 انا هذه GMS il faut ندير عليها نقرا عليها شويه attention risque à forte dose ça fait ou qu'est-ce que ça veut dire risque à forte dose ça fait si ناكلوا à chaque fois كشي ماكله فيها tout le temps acide citrique يقدر تصارنا une réaction يعني تفاعل في لابون تاعنا et في les dents érosion des dents قال لك réaction cutanée et érosion des dents considéré en général comme inoffensif يعني زعما راهو ماهوش دار généralement يحطوه ما راهوش دار mais il faut faire attention quand même مادام راهو يبروفوك لي دون تاعك ويقدر يدير لك تفاعل في البشره نتاعك انا نظن سي نقصوا لو ماكسيموم بوسيبل هاد المواد يكون احسن كيفاش نقصوهم نشريو كلش نخدمو كلش في الدار tout simplement